تموت واللحم تاعها يولي ماشي حلال. كل واحد يخرج الجن ويقدن هاك هكاك. العرب حبيبتي ما عندك لا ولد بلاد. شكون اللي ينيكك؟ شكون اللي يطاربقك؟ ولد بلادك. كي تتقود عليك شكون اللي يرفدك؟ يرفدك البراني وما يرفدكش تاعك، ما يرفدك لا اخوك لا ولد عمك، يرفدك البراني. ها الهضرة هذه راني نهضر فيها والداخل راني هاك. خوك اللي ولدته لك امك ويقعدك على قرعه. سرياء قالت لك ولد بلادي، ما كان ولد بلادي لا زبي، اللي يحبني نحبو فقط لا غير. تحبني شوية نحبك بزاف. ان شاء الله تكون من السينيغال ما يخالف معي. تقول لي تعال ولد بلادك، ولد بلادي هما اللي ناكوني. علاه جاو من المالي حرقوا لي كبر يما ولا؟ وقيلا التوانسة اللي جاو حرقوا لي كبر يما. 3 ايام ما رقدتش كيش التصويره المرة اللي فاتت، 3 ايام وانا هاك حلا فمي ب les antidépresseurs هاك. نعيمه تنوضني، هيا نروحو نخدمو، هيا نروحو نشريو الكراسة، انايا نوض على 4 تاع العشية. ولد بلادي اللي حرق لي كبر يما ميت حرقوه. تقولي لي ولاد البلاد وين حرق دين الراسه تاع الزريعه تاعكم من حتى المكة المكرمة aller-retour بلا ما تنزلوا من الطوموبيله. انا اللي شفتو من عند العرب والله حبيبتي اقسم بالله العلي العظيم اللي شفتو من العرب. جانام sors du live s'il te plaît. والله اللي شفتو من العرب ما شافوا واحد فيكم كيما راكم هنا تتلايموا كامل، ما تشوفوش الربع اللي شفتو انا من عند العرب. تاع اكويه ولا داويه، لا في الغربة لقيتهم لا في بلادي لقيتهم. علاش ندير فيها nationaliste والوطنيه؟ ما عندي حتى وطنية، ما عندي حتى غيره، ما عندي والو. كي تصرا حاجة في بلادي يغيظوني الشعب parce que انا حنينه، كون نلقى الدم تاعي نمدو. بصح نحبكم بعاد عليا، كي تقربوني نولي نكره حياتي. شت المر اويلي. C'est la vérité. كونوا صريحين، كونوا صريحين مع انفسكم. انا ما قلت لكمش انا صح وانتم غلط، بالك انا راني غلطه، بالك انا راني غلطه. صحوني ما فيها والو، قولوا لي ريبيكا c'est pas comme ça. لغة الحوار، كاينه حاجة اسمها لغة الحوار، فهمتيني؟ وانا مانيش نجمل يا baby، والله ما راني نجمل، ولكن قالك المكوي اكثر من المشوي. المشوي ça y est تشوى وتقلى وراح مات، تشوى ça y est. بصح الواحد يقعدوا يكويو فيه غير بشوية بشوية بشوية، ديك توجع يا baby. باش تجي تقولي لي انت يا القبايل العرب، انا j'ai problème avec personne، انا نشوف لمصلحتي شكون اللي بزاف يقدروا يفهموني، comment je peux attirer les gens vers moi. هذا هو le game baby. Je n'ai problème avec personne. دركا راني نهضر معاك من قلبي. الا قبايلي tu m'aimes نموت عليك، الا مزابي نموت عليك، حبني برك، حبني. انت عليك غير حاجة تحبني، وكي تشوف فيا حاجة غلط طردني للطريق، بصح بطريقة نظيفة. ماشي تقولي لي يا لا تتهمني، قولي اختي بنت بلادي بنت عمي، اروح نقول لك والله هذه ما هي شابه لك، ماذا بيك تنقصي شوية. يجي واحد يهضر معايا بالقدر ينيكني direct، فهمتيني baby؟ هذه هي. جيت تهضر معايا بالقدر تقعرني تثقبني. انا ما كانش حاجة نزغد نزغد نزغد، يجي واحد يقول لي كلمة بالقدر نولي قد هاك، وهو يولي يبقى يبان قدامي هاك. تجي تسبي وانتي وانتي، انا je t'emmerde. Tout ce que j'ai fait درتو هاك، تسبيت، بزقوا عليا، خراو عليا، هضروا فيا، قذفوا، ما كاش اللي ما داروهاليش العرب. ربي اللي طلع وربي اللي هبط. تيراش راش. انتي تعرفي لغة التطياح parce que هذيك هي اللغة اللي تفهموها، وانا علاه انا فقت لكم. هذا ما كانش اللي عاونت. احلام انت يا دركا حبيبتي، انت tu sais ce qui se passe. الله غالب. هيا خزوت كرات الزوت، هيا قنت حضرت غليط. شكون اللي يهدر في؟ روح شوفي، روحي للتيك توك، روحي للتيك توك مثلا، نعطيك مثال فقط. روحي للتيك توك، روحي للشيخات اللي عندنا في الانستغرام، الشيخه علجيه، الشابة عنديله، شوفوا كي يحطوا تصاوري واش تشوفوا من تحت. اقراي. انا بالنسبة ليهم راني نمارس direct. انا عندي دار زواحف، ما عنديش دار. انا كي نقرا واش يكتبوا عليا الناس، كيفاش نتخايل روحي، كيفاش نتخايل روحي. اصبروا عليا شوية.